السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. درس اليوم بيكون في برنامج الريفت المعماري، وبنتعلم خلال الدرس خلق أنواع مماثلة أو create similar types لأي عنصر، سواء كان furniture, window, wall, floor, door، بكل طريقة ممكنة، وبعض النصائح اللي بتفيدك خلال العمل. وأيضا بنتعلم استخدام أداة الماتش تايب بروبرتيز وكيف نقدر نستخدمها بطريقة تفيدنا في الريفت ورك فلو. درسنا اليوم بسيط وقصير لكن أتمنى يكون مفيد. خلونا الآن ننتقل للريفت ونبدأ الفيديو. نبدأ بالأداة الأولى وهي create similar. create similar اختصارها على الكيبورد CS، أو ممكن نلقاها في قائمة الموديفاي. لو رحنا قائمة الموديفاي ورحنا من عندي create آخر قائمة، بيكون عندنا هذا الاختيار مقفل اللي هو create similar، لأنه لازم نكون حددنا على الشيء اللي نبغى نسويه بعدين نضغط على الأداة. يعني مثلا لو عندنا هذا الوول نبغى نسوي نفسه، أول ما نحدد عليه بتكون اشتغلت عندنا الأداة زي ما احنا شايفين تلونت، نضغط عليها create similar ونرسم بالمكان اللي نبغاه. مثلا نرسم هنا بهذا الشكل. والميزة الممتازة بهذه الأداة أنه لما نسوي create similar أي عنصر يعطينا نفس خصائصه بالضبط. يعني زي ما احنا شايفين جاب لنا نفس نوع الوول. وأيضا لو حددنا وشفنا من البروبرتيز أو الخصائص بنشوف أنها من level 1 level 2، وكل هذه الخصائص بتكون بالضبط نفس الخصائص للعنصر اللي احنا سوينا له create similar. فهذه الأداة جدا ممتازة، ونقدر نستخدمها أيضا مو بس مع الوول، ممكن نستخدمها مع الفرنتشر، ممكن نستخدمها مع الكارتن وولز، ممكن نستخدمها مع الفلورز. يعني لو مثلا جينا وحددنا على هذا الكرسي وحبينا نسويه مرة ثانية، إما نستخدم الكيبورد شورت كت أو نختارها من هنا، بعدها نضغط على التاب بحيث أن نحطه بالمكان اللي نبغاه ونسوي له بليس. فهذا طريقة استخدام الأداة الأولى. ممكن أيضا غير أن نستخدم الكيبورد شورت كت، ممكن أيضا نستخدم الماوس. يعني لو رحنا وحددنا مثلا على هذا الكرسي مرة ثانية، أو حددنا مثلا على هذا البلانت وحبينا نسوي نفسها نسخة ثانية، ممكن نضغط على الماوس في الرايت كليك، بعدها نختار create similar، على طول بتجي معنا ونحطها بالمكان اللي نبغاه في البلان. مثلا نحطها هنا. فهذه طريقة استخدام الأداة الأولى. وأيضا ممكن نستخدمها مع الكارتن وول. يعني مثلا عندنا هذا لو حددنا عليه بنشوف إنها ويندو، ممكن نسوي أيضا من الويندوز، نضغط عليها نختار create similar ونحطها بالمكان اللي احنا شايفينه مناسب. وأيضا ممكن نستخدمها مع الكارتن وول. مثلا عندنا هنا كارتن وول حددنا عليها. والميزة أيضا الممتازة بهذه الأداة أنه لما يكون عندنا بن أوبجكت، يعني عنصر متسوى له بن بهذه الأدوات، وحبينا نسوي له create similar، بيكون من السهل أن نستخدم هذه الأداة. الآن بنشوف مع بعض كيف. يعني الحين إحنا حددنا عليها، على طول نضغط في الماوس رايت كليك ونختار create similar أو نختارها من هنا، أو زي ما قلنا نستخدم الكيبورد شورت كت ونرسمه بالمكان اللي إحنا نبغاه. فهذه طريقة جدا ممتازة. اللي قصدت عليه قبل شوي انه نقدر نسوي للبنت element create similar. يعني مثلا الحين لو حددنا على مولين، المولين من الاشياء اللي بيكون عليها هذا الايكون اللي هو علامة الدبوس او البن. لو حبينا نفتحه علشان نسوي edit type ونسوي duplicate او create similar، بيكون علينا انه نسوي unpin. unpin ممكن نضغط على UP، بعدها بتكون فتح معنا من البروبرتيز، بعدها ندخل على edit type، بعدها نسوي duplicate. لكن مع هذه الأداة باستخدامها الآن حتى لو هو متسوى له بن، على طول نقدر نختار create similar، بعدها أدخل على edit type وأسوي duplicate. فيعني بتختصر لي خطوة. فهذه الأداة جدا ممتازة وبتساعدنا إنه إحنا نرسم أسرع، وبالذات لو يكون عندنا أشياء repetitive ما يحتاج إن نروح للقوائم الأساسية ونختار create similar. فهذا استخدام الأداة الأولى بكل سهولة. الأداة الثانية اللي بنتكلم عليها بنلقاها من قائمة الموديفاي، اسمها كليببورد. ما يبغى لها أي تحديد مسبق، كل اللي علينا نسويه إنه نحدد عليها اختصارها MA على الكيبورد. ولو نسيت دائما الاختصارات بتكون مكتوبة هنا، يعني بس بدون ما نضغط نجي عليها نحط الماوس عليها بيكون ماتش تايب بروبرتيز، اختصارها MA على الكيبورد. واختصاراتهم جدا سهلة لأنها من أسماء الأدوات. وأيضا هذه الأداة بتفيدنا، ممكن نسوي ماتش لأي شيء عندنا في البلان، أو حتى في السكشنز، أو حتى في الإليفيشن، أو حتى في 3D. والآن بنشوف كيف. الآن نضغط على هذه الأداة، مثلا حبينا نسوي ماتش تايب. الشيء المهم اللي تعرفه جدا إنه هو ما راح يسوي مثلا من فرنتشر الوول، يعني لازم تكون بنفس الكاتيجوري، بس بنفس الوقت ما راح يهتم هل هو تشير مثلا سوينا لهذا التشير. لكن ممكن احنا هي معنا ممكن نضغط عليها، يعني اي شيء من ادوات الفرنتشر. او حتى لو مثلا هذا الكرسي اخذناه وحطينا على السرير على طول بيقلبوا. يعني المهم انها بتكون نفس
نفس الفاميلي أو نفس الكاتيجوري. حتى الوول مثلا الحين أخذنا من هذا الوول نقدر نحط على هذا الوول صار نفس التايب. وأيضا الوول حتى لو كانت كارتن وول مثلا ناخذ من هذه نحط هنا صارت كارتن وول. يعني المهم انه زي ما قلنا يكون نفس الكاتيجوري، وول او دور او فلور، يعني تكون نفس بعض. لكن ما راح نقدر ناخذ مثلا من ويندو الدور او مثلا من فلور الوول، يعني لازم تكون نفس الكاتيجوري. وهذه الأداة كيف نفضيها؟ يعني احنا زي ما احنا شايفين لو كانت فاضية زي كذا او رحنا ضغطنا MA على الكيبورد صارت معنا الفرشة نفسها لونها أبيض، يعني ما في ولا شيء عليها، يعني ما في معلومات فيها. لما نروح ونضغط مثلا على هذا السرير صار لونها أسود. لو جينا وحبينا مثلا نغير النوع مثلا لهذا السرير خلاص إلى الآن موجودة عندنا. إحنا ممكن نضغط على إنسكيب، وفي طريقة ثانية إنه إحنا نفضيها، نضغط كنترول زد. طريقة ثانية إنه إحنا نفضيها لو كانت معنا مثلا على هذا وحبينا نفضيها أن ناخذ شيء ثاني، ما يحتاج إنه نطلع من الأداة، ممكن نضغط بمكان فاضي. يعني ممكن تضغط بمكان فاضي أو تضغط على السكيب مرة واحدة وبيكون فضي لك إياها، وبعدها تقدر ترجع وتستخدمها مرة ثانية. هذه الأداة أيضا زي ما قلنا ممكن نقدر نستخدمها في سكشن Elevation 3D. يعني لو رحنا لل 3D مثلا عندنا هذا الدور حبينا نسوي له ماتش لهذا، أخذنا هذا نروح بس نلمس على هذا. طبعا بيكون في بعض الايرورز، ممكن يكون في وول وراء او شيء زي كذا، بس عادي ممكن نعدل عليها. ونفس الشيء ممكن تسوي فيها ويندوز، ممكن تسوي فيها كيرتنز. وايضا لو رحنا لاي سكشن، مثلا الان احنا بسكشن 2 وحبينا نغير شيء من هنا، لما شفنا السكشن ما كان شكله مرتب وحبينا نغير فيه، نفس الشيء نضغط على MA على الكيبورد او نختارها من هنا، وبعدها مثلا حبينا نغير الدبل زي هذا، اخذنا من الاول حطينا للثاني. فهذا بكل سهولة طريقة استخدامها. طبعا لو حبينا نسوي له ألاين معه نضغط على AL، نضغط على الطرف ونسحبه بهذا الشكل. فكان بكل بساطة هذا درس اليوم، أدوات جدا بسيطة لكن بتفيدنا أثناء العمل. وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو، أتمنى يكون استفدتوا والمعلومات بسيطة وسهلة. معلش اعذروني على صوتي بس شوي مريضة. لو عجبكم الفيديو واستفدت منه وتحب تشوف فيديوهات مشابهة اشعرني بالضغط على زر اللايك، وإذا كنت شغوف بالتعلم وتطوير مهاراتك اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك إشعار من يوتيوب وقت نزول محتوى جديد على القناة. بينزل فيديو جديد كل نهاية أسبوع. إذا عندك أي سؤال اقتراح أو استفسار لا تتردد بمشاركته في التعليقات وبرجع لك في أقرب وقت إن شاء الله. وأخيرا لو بتسمعني لهذه اللحظة أحب أشكرك جزيل الشكر على المشاهدة وأتمنى لك كل التوفيق والسداد. نلتقي في فيديو الأسبوع القادم، في أمان الله.